السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ بصوا، دي اللحفه. تمام. انا قلت اديكم فكره بس عشان الناس اللي مبتبقاش عارفه الفرق وتختار اللحاف ازاي. ده كده اللحاف اللي هو القطن. تمام، وشين قطن وشين. وده برضو نفس الموضوع، قطن وشين. اوكي. ده اللي هو الناس اللي بتحبش الحاجه تبقى محرره قوي. ده بقى اللي انا قلت لكم عليه امبارح، اللي هو وش قطن وش قطيفه. تمام. ده اللي هو ايه، تدفئه، يعني الناس اللي بتبقى عايزه تدفئه اعلى شويه. اوكي. بصوا اهو، وش قطن وش قطيفه. طيب، يبقى انا مثلا من الناس اللي ما بتحرش قوي وبحتاج تدفئه معتدله، يبقى هناخد الحاجات القطن. طيب، حاجه اعلى شويه في التدفئه، يبقى هاخد الوش قطن وش قطيفه. عايزه حاجه التدفئه بتاعتها عاليه خالص، يبقى هاخد اللي هي الوشين فرو. بصوا يعني ده الوشين فرو وده الوشين فرو. عايزه اقول لكم الخامات تحفه على الطبيعه. بصوا، دي قطيفه، في القطيفه وفي الفرو، في المايكرو فايبر. بصوا ده برضو وش قطن وش قطيفه. اوكي. بصوا اهو، هحاول اخد لكم كده. دي تقريبا بطانيه. بصوا بقى، دي حافظات السجاد ممتازه يا جماعه. الخامات هنا في المصنع حلوه جدا ونظيفه جدا. دي كفرات الانتريهات اللي انا منزلها امبارح. الشغل هنا لوكس عالي جدا ومحترم. بصوا يعني نفس الصوره، نفس اللي هيجيلي، نفس القياسات. الحافظه دي برضو معانا النهارده ان شاء الله، اصورها لكم على الطبيعه. وبرضو اللحاف ده معانا النهارده ان شاء الله، اصوره لكم على الطبيعه. انا بس قلت اصور لكم الحاجه. بصوا الشغل ده لسه نازل، حتى ما دخلش المحل. بصوا ما شاء الله، اللهم بارك. دي بطانيه طبقتين بس حلوه قوي. وكذلك بصوا اللون اللي تحت. بصوا اللون اللي تحت حلو قوي قوي. ده برضو لحاف. بصوا هقرب لكم كده من النقش على الطبيعه. بصوا هو كده الصوره كده، وهو نفس الرسمه على الطبيعه. ده فرن، شايفين؟ ده بديل السجاد. ده مقاس 2 في 3، 2 في 3 صافي. هو هنا في مايكرو فايبر، اللي هو اللحاف اللي بيبقى طبقه مايكرو فايبر. بصوا يا جماعه، الحاجه هي على الطبيعه ما شاء الله، جميله جدا. دي الفوط، دفايات. دي المفارش بتاعت السفره. بصوا دي كوفرتات، اللي برضو نزلت لكم كل الشغل ده. يعتبر انا منزله لكم امبارح. ده كمان منزل شغل جديد النهارده، ما اعتقدش لسه نزل. دي الدفايات المورانو. بصوا بصوا دي دفايه بس عامله نفسها بطانيه، تحفه. الحاجات هنا خطيره، الشغل عالي جدا. بصوا ما شاء الله. هي دي دفايه. دي ده اسالي كده، دي دفايات. كل دي دفايات، كل الحته الركبه يعني دي مش بطاطين. بصوا زي ما قلت لكم، هي دفايات بس. اوكي، شايفين؟ عايزه اقول لكم تحفه تحفه تحفه. الشغل اللهم بارك فوق الروعه، شغل محترم. ما اعتقدش انتوا شفتوا دفايه بالشياكه دي اصلا تتعمل بطانيه مش دفايه. بصوا شايفين؟ دي اطقم الفوط العرايس اللي معانا واللي بيجهزوا.
دي كوفرتات، كل الطقم ده كده كوفرتات. ايه يا جماعه، ايوه. بصوا يا جماعه كمان عنده فوط المطبخ دي حلوه قوي، خامتها تحفه، خامتها محترمه جدا، والتقفيل كمان محترم قوي. يعني بصوا التقفيل ولا غلطه، غير ان هي تقيله في ايدي، فدي حلوه جدا. هو الطقم بيبقى فيه كام فوطه؟ 6. الطقم فيه بصوا يا جماعه كيس اهو 6 فوط. تمام. في كمان بصوا الباكج ده. تمام. بصوا دي ملايات برضو، اطقم ملايات، ودي ملايات. شايفين دي بقى ملايه بالكوفرتا، ملايه بالكوفرتا. وده البرنس، دي ملايات برضو. شايفين دي تقريبا طقم سفرة. تمام. بصوا دي الرنرات بتاعت السفرة، بتاعت النيش، بتاعت التسريحة. اللي هيحتاج حاجة ياخد سكرين شوت يبعتها لي ان شاء الله، احنا لسه موجودين في المكان، واللي هتحتاج حاجة تبعت لي بسرعة وانا هجيبها لك.